ضيفنا اللي نهار دونك اليوم. بالنسبه للوصفه ديال غادي نعملوا لي موفين او كافي سي بحال اون سورت دو بوتي كيك. دونك غادي هما كيجيو شويه شنو الفرق رطبين. بينهم بين الكاب كيك؟ على على شكلهم. على الشكل ديال لي كاب كيك يكونوا فوق منهم اون بلوس لو غلاساج وداك لي بتيت غارنيتور بور ديكوري لي فوالا. دونك هادو لي مافين نو ما غيكونش فوق منهم اون بو فير ان غلاساج مي ليجي ولكن ماشي بحال لي كاب كيك. لي كاب كيك سي بلوتو سي ديكوري. دونك اذا ما كاينش اختلاف في العجينه. في العجينه في لا باز نو اون بو يوتيليزي هاد لا باز ديال لي مافين بور فير دي كاب كيك. هذه فكرة. Exactement, c'est ça. Donc c'est une base pour faire après les cupcakes. شنو غادي نحتاجو؟ Donc بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو بون عندي هنايا باسكو on va faire un caramel au café وعاد لا بات ديال لي مافين. دونك عندي في لي زانغريديون جوج تحضيرات. اكزاكتومون عندي 56 غرام دو كافي سولوبل ديال القهوة اللي كداب. مذابة. عندنا غادي نحتاجو 50 غرام و6 غرام. D'accord. Donc c'est précisé sur la recette. بالنسبة اللي يقدروا يشوفوها sur internet. اكيد غادي تكون عندكم المقادير وبعد قليل غادي نصيفطوا ايضا الفيديو ايضا صوت وصورة. Donc عندنا aussi 200 غرام de farine. 250 grammes de sucre en poudre. Donc حتى هي غادي نحتاجو 150 غرام et 100 غرام. 3 œufs. 130 grammes de beurre حتى هي غادي نقسموها entre 100 غرام et 30 غرام باسكو النص غنعملوا به الكراميل والنص الاخر غادي في لاباط. 800 مليلتر de crème liquide. 800 ولا 80 كم يعني 800 ولا 80 80 مليلتر 80 يعني علبة. لا نص علبة. العلبة فيها 200 مليلتر ان بو بري. اذا دونك ربعها العلبة نقص واحد شوية. فوالا. يمكننا نحسبوها اوسي اون غرام سي اون فو. نقدروا نعملوا سا روفيان ليكيفالون ان بو بري دو 80 غرام تقريبا. وي تقريبا ديال لا كريم. دونك ان بو دو ياغورت ناتور. Un sachet de levure chimique et une pincée de fleur de sel ولا الملحة. قليل من الملحة. دونك بالنسبة للطريقة كنعملوا دابور ان كراميل. دونك لو كراميل غادي ناخذوا باش نحضروا فوالا لو سكر كنعملوه ديريكتومون ما نزيدولوش الماء. دونك على نار جد هاديه. اكزاكتومون على نار هاديه كنخليوه حتى كترجع واحد لا كولور ديالو ان بو بلوند. ما خصناش نفوتوا لا كويسون باسكو الا جا فيه داك لو غو ديال البرويلي راه المذاق ديال الحرق كيجي مر. فوالا غير المذاق ديال الحرق كتجي واحد المروره. خاص السكر سبحان الله ملي كيتحرك ابخي صافي ما كيبقاش حلو. دونك كنغليو دو لوتر كوتي لا كريم ليكيد كنغليوها شويه وكنزيدوا عليها الملحه وداك لو كافي سولوبل لي 6 غرام دو كافي سولوبل باش كيجينا واحد لو كراميل بالنكهه ديال القهوه. كافي اكزاكتومون il est très très bon. اي دونك من بعد كنزيدوا عليه داك لا كريم اللي هذيك القهوه المذابه نذوبوها غتذوب نو غادي تذوب في لا كريم باسكو لا كريم غادي تكون سخونه من غادي نكبوا عليها لي 6 غرام ديال الكافي سولوبل غادي تذوب. دونك اون با نزيدوش الماء اكزاكتومون. دونك ابري هذاك لو ميلونج كنزيدوه على لو سكر ديالنا اللي تكاراميليزا. فوالا كنخلطوهم وكنخليوهم يبردوا ا تمبيراتور امبيونط ومن بعد كنديروهم في واحد سي با ان بلا ولا شي حاجه وكندخلوهم للثلاجه بوندون 2 اور انفيرون باسكو خصو لو كراميل خصو يقصح شي شويه. وي لا خصو يقصح باسكو ابري غادي نعملوا به كويرات.